السلام عليكم اخواتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. اليوم راني صايمه، غادي ندير فطوري، قلت نتقاسمه مع خواتاتي وحباباتي. Bon، شنو نقول لكم، الماء ما كانش، راه مقطوع ça fait déjà 2 jours. غبينه اللي رانا فيها يعلم بها غير ربي. تخافي حتى باش تدخلي الكوزينة وطيبي. نقسم لكم بالله، قلت ندير حريره، ندور ندور، كنت جات في راسي هذه اكسبريس ليه ليه، non seulement في الساعة طيب وما نوسخوش المواعين بزاف. نبدو على بركة الله بعد الصلاة والسلام على النبي المختار. Bon، هنا غادي في ال blender ولا في الروبوت تاعك ولا في ال mixeur اللي عندك، نطحنوا كلشي مع بعض ونرمو كلشي في الكوكوطه. بسم الله. هذه البصل راني مقطعتها كيما هكا des morceaux كبار. بسم الله يا ربي. نطحن كلش ونرمي كلشي ضربه واحده. ها ايوا، نلمو اللي طاح. هنا عندي هادو حبه تاع طوماطيس كنت جبتهم من ال congélateur، نزيد ثاني نديرهم مع داك البصل نتاعي. ندير شوية تاع الماء ونولي نميكسي كلش. انا déjà عمرته الله يبارك. ندير قد نص كاس تاع الماء باش نعاونه في الطحين ونولي نميكسي كلش. حتى هو راها يا الله، بسم الله يا ربي. Voilà، دركا نجيب la cocotte تاعي، بسم الله يا ربي، ونولي نصب حريرتي. نعرفوا الحريره هاد، ها نصبي ها طحني ها وسخو بزاف المواعين. ناكتيفو هكا شوية، نديرها كلشي هنايا. خصنا نقرب لكم. Voilà، ها ونولي نقدر. ندير الزيت، بسم الله، قيس زوج مغارف. انا ندير زيت وسمن، انا ما نديرش غير قيس زوج مغارف بزاف عليا. نزيد السمن، السمن يبنن الماكلة، تعاودي تنصبي بيه تحسي فرق. قيس مغرفه صغيرة هكا. ونرمي اللحم تاعي. انا bon، اللي راهم متابعيني déjà من قبل يعرفوا بلي الحريره، انا الحريره toujours نصبها بالرقبه تاع ال dinde. بسم الله. ها هي وينها، جيبها من عند ال boucher، نقيها شوية للنار، نصب بيها ونولي نعاود نديرها des croquettes، نديرها نصيبها c'est-à-dire من بعد باش ندير deux en un. ونولي هنايا ندير les épices تاوعي ونمرق، نرمي القزبر تاعي عادي ونبلع la cocotte وحريرتي واجدة. بسم الله. ندير les épices، عندي الكركم، عندي الزنجبيل او سكنجبير، عندي فلفل كحل، نزيد bien sûr la tomate concentrée، ونبلع la cocotte تاعي. Bon، هنا ما نحتاجو نقلو، ما نحتاجو غير juste خلطت les épices. يا الله، وبيت الماء يعلمها غير ربي، والله العظيم غبنونه بزاف بلا ما تتلفلك، ما تعرفي طيبي، ما تعرف déjà كاع le goût باش تدخلي طيبي يروح لك. هنا راني ضفت طماطم مصبره والمرق ما بارد عادي parce que ماني لا مقلية اللحم لا والو. فهمتوا؟ بسم الله. ديري على حساب la quantité اللي راكي باغيتها وعلى حساب افراد العائله. انا comme غادي نصوم ان شاء الله الا قدرني ربي هذه 5 ايام، وحنا عارفين باللي رانا في الايام البيض على الابواب، الجمعة والسبت والحد. وانا قلت نبداها من الخميس ان شاء الله ونكمل ان شاء الله باذن الله حتى الاثنين. الصوم نعرفوه صحة وعباده. حباباتي، صوموا قد ما تقدروا، صوموا صوموا، وصية الحبيب عليه الصلاة والسلام، صوموا تصحوا. هادو جبدوا لنا دركا صحاب الريجيم وصحاب الصيام المتقطع. قال لك الصيام المتقطع مليح، alors que الرسول عليه الصلاة والسلام من 14 قرن قال لنا صوموا تصحوا. شكون اللي عندها الحق احباباتي؟ ها voilà، هكا نزيد دركا القزبر تاعي. دستها في ال congélateur، نرميه. نولي نميكسي واحد جوج حبات تاع كروطه راني موجدتهم تاني، نولي نميكسيهم نرميهم باش من بعد كي نحل la cocotte نرمي juste التدويره نتاع التشيشه والفرينه وحريرتي واجده. نطحن دركا كيما قلت لكم الكروطه اللي راني مقطعتها. بسم الله، ندير لها toujours شوية تاع الماء ونميكسيها تاني هي ونرميها. هاي الكروطه بعد اللي ميكسيتها، بسم الله، نرميها مع ال bouillon تاعي طيب لي ضربه واحدة هكا باش éviter من بعد نطحن، c'est tout. هادي علاش الحريره اكسبريس 5 5 juste يطيب اللحم، ولا درتيها بلا اللحم عندك يا ربي 20 دقيقة وهي طابت وهي وجدت. نشلل هذا ال bol تاعي. voilà، ها هذه هي. نبلع la cocotte. بسم الله، يا الله. يا درا بلعت la cocotte وما درتش الملح. حاولت وليت حليت الملح اساس الماكلة والله. هكا دركا نبلعها. الحريره دركا بعد اللي حليت la cocotte تاعي، شوفي ما شاء الله، غير ال bouillon قاعد لي. دوكا غير نرمي الفرينة والتشيشه وهي واجدة. شوف ما تحتاجي تطحني، ما تحتاجي تزيدي تاني قدره ورحى ولا bras mixeur ولا. نوجد دركا التدويره نتاعي. Bon، هنا راه عندي كمية نتاع التشيشه نتاعي حوالي 3 مغارف حتى 4 مغارف كبار، غسلتهم مليح. Bon، تي تعرفي la quantité تاعك وشحال، ولا تبغيها ثقيلة ولا تبغيها خفيفة، ولا كل وحده تعرف كيفاش تبغي الحريره نتاعها. انا هاد la quantité تاع اللي درتها في تاع ال bouillon نحتاج لها هكا حتى 4 مغارف كبار تاع التشيشه. دوك نزيد لها 4 مغارف كبار ولا 5 تاع فرينه، نزيد les épices. هنا ندير الماء، بسم الله، نزيد les épices تاعي باش نزيد نعطرها. نزيد فيها تاني مغرف كبيرة تاع la tomate concentrée، نزيد نعطر. Bon، هنا عندي انا في صديق في التدويره الثانية عندي زريعه البسباس، بسم الله، ونزيد les mêmes épices اللي درتهم الخطرة الاولى، شوية تاع فلفل الكحل، شوية تاع كركم، ندير تاني. زنجبيل. وين راه الزنجبيل؟ وين راه؟ ها هو. درت يعني الزنجبيل وانا نبغي نحل فيها وحده نتاع ال jambon. Bon، كاين اللي يعترضوا على ال jambon، يقول لك غير صحي وغير، دبروا رسانهم كل وحده كيفاش. المهم انا في حريرتي نبغي ندير ديك اللمسة تاع ال jambon، يعطيني ذوق مميز وتجي الحريره بنينه. انا بعد وحده ما نستغنيش على ال jambon، ما نكذبش عليكم، نديره الغالب. هذاك le cube تاع ال jambon انا نديره هكا. دوكا نزيد 3 مغارف تاع 4 مغارف تاع فرينه، نخلط كلشي مليح ونرمي التدويره تاعي في الحريره. نجيب الفرينه، بسم الله، وحده، زوج، ثلاثة، 4، وتبقى toujours كما قلت لكم الكمية على حسب ال bouillon اللي عندك وعلى حسب ما بغيتيها، بغيتيها ثقيلة، بغيتيها خفيفة، وكل وحدة تعرف حريرتها وكل وحدة كيفاش تبغي حريرتها. هادو غير كي نقولوا والله ما نعرف هكا، حس كاع ديك الفرينة نحلت في الماء، نرميها. نقرب لكم، بسم الله، voilà. وبعد اللي تغلي نحسب لها حوالي ربع ساعة والحريره واجدة. زيد لها الغاز باش تغلي وحريرتي واجدة، ان شاء الله ناكلوها بالصحة والهنا.